السلام عليكم ورحمة الله. معكم الأستاذ علم، مدير ومؤسس أول أكاديمية للإرشاد والوساطة في الزواج وكذلك تأهيل الراغبين في الزواج. بادئا لبدء أشكر منبر أنفا بريس جريدة الشعب وصوت من لا صوت له على الاستضافة. بالنسبة لتحفة العروس كتعريف، هي أول أكاديمية تأسست في المملكة المغربية تهدف إلى تشجيع ثقافة الزواج ومساعدة الباحثين عن الزواج بطريقة سرية ومضمونة. من قيم المؤسسة أنها لا تشجع على الدعارة، لا تشجع على الزواج المثلي، ولا تشجع كذلك على زواج القاصرات، وتحترم جميع المعايير المواثيق الدولية في مجال حقوق الإنسان والحريات. بالنسبة لهذه المؤسسة تتكون من عدة مصالح تم تأسيسها بعد دراسة مع أحد المؤسسات البحوث الاجتماعية بهدف هو القضاء على ظاهرة العزوف عن الزواج، وكذلك تقليل من ظاهرة الطلاق، وكذلك التقليل من ظاهرة العنوسة. لماذا الناس يلتجئون إلى وكالتنا أو إلى أكاديميتنا؟ لأن أول شيء هو غياب وسيط، يعني غياب وسيط أماكن الالتقاء الجادة من أجل التعرف من أجل الزواج، وكذلك يلاحظ أن وسائل التعارف عن طريق وسائل الاتصال الاجتماعي غير مضمونة. فكثير من الإخوان تعرفوا عن طريق الفيسبوك أو عن طريق وسائل اجتماعية، ولكن في الأخير تصطدموا بأن ذلك الشخص اللي كيحاوروه ممكن يكون ذكر وهو أنثى، وممكن يكون أنثى يكون هو ذكر. فالناس حاليا يعني يقلبوا على واحد الوكالة أو على واحد المكتب، على واحد الأكاديمية اللي هي موثوقة، اللي كتشتغل بناء وكتستعن بعلوم التنمية الذاتية، وتستعن بعلم النفس، وكتستعن كذلك بمؤطرين قانونيين. وبالتالي فالمؤسسة تقوم بعدة أنشطة. النشاط الأولاني الأساسي هو أنك تستقبل طلبات ديال الباحثين عن الزواج اللي بطبيعة الحال اللي كيتصلوا بالمؤسسة كيوضعوا واحد الملف ديال الترشيح. هذا الملف ديال الترشيح كيتكون من عدة وثائق قانونية زائد الأداء ديال واحد الرسوم اللي هي رسوم التسجيل، وبالتالي كياخذوا صفة متعاقدين كأعضاء في أول نادي للتعارف من أجل الزواج. وبالتالي المؤسسة كتبدا تشتغل معهم بطريقة يعني مباشرة. كنستقبلوا واحد العدد كبير من الطلبات ديال العزاب مطلقين والأرامل، وكذلك كنستقبلوا كذلك الطلبات ديال التعدد. يلاحظ أن بطبيعة الحال قبل كورونا يعني كان مؤشر الإقبال على الزواج مرتفع بطبيعة الحال، ولكن مؤخرا بعد كورونا يعني أصبح مؤشر الطلب على الزواج يعني فيه طلبات أجانب، يعني استقبلوا طلبات من الخليج العربي، طلبات من أمريكا، طلبات من كندا، طلبات من أستراليا، طلبات من إيطاليا. فهذا سواء كانت بطبيعة الحال الطلبات يعني المطلقين أو أرامل أو عزاب أو حتى التعدد. بالنسبة لنا لدينا مصلحة قانونية كتواكب يعني هاد الناس اللي طالبين الزواج، كتواكب في توثيق عقد الزواج، وبالتالي المؤسسة كتخدم بواحد الإطار اللي هو قانوني وإطار كذلك مضمون. وبالنسبة لنا المؤسسة كتلتزم بالمحافظة على المعطيات ذات الطابع الشخصي، وكذلك بسرية المعاملة قبل الزواج وبعد الزواج. لماذا تحفة العروس؟ لماذا هذه الوكالة؟ يعني ما هي قيمتها المضافة في المجتمع؟ الوكالة تلعب دور كبير جدا في نشر أولا التوعية ونشر الثقافة ديال الزواج والتربية على ثقافة الزواج، لأنه كنلاحظوا حاليا هناك واحد الموجة كبيرة اللي كتهدم الأسرة، موجة كبيرة اللي كتدفع الشباب بالعزوف عن الزواج، واحد الموجة اللي هي مناقضة للقيم ديالنا. بالتالي فتحفة العروس منذ يعني تأسيس ديال 2013 وفي 2017 كانت موقع، كانت تتحول إلى وكالة،
وبالتالي كنخدموا يعني مباشره مع الناس، سواء من جميع المدن، من طنجة، من أكادير، من فاس، من وتنتعاملوا مع الملفات يعني بسرية تامة. وعندنا بطبيعة الحال موظفين مكونين في أعلى مستوى من أجل ما يسمى بالتنسيق والمواكبة من أجل الزواج. الوكالة يعني ولو أن هناك صعوبات، يعني كاين صعوبات في سميتو في هذا المجال، لكن حنا جينا كوكالة قانونية باش نحاولوا نحميو واحد الميدان اللي هو غير مهيكل. طبيعي تنوجدوا في وسائل التواصل الاجتماعي صفحات الخطابات والخطابين ما عندهم لا رخصة، ما عندهم حتى هذا، تيخدموا في وسائل التواصل الاجتماعي او كيخدموا حتى في مجال يعني ليس مجال الزواج، لان الهدف حنا المؤسسه ديالنا هو العمل على الزواج. وبالتالي سواء كان زواج عربي، زواج مختلط، زواج وكنتعاملوا مع الناس بدون ديسكريميناسيون، بدون اقصاء. فهناك يعني سواء على مستوى العقيده، فكاين اشخاص اللي مسلمين كيتواصلوا بالمؤسسه، كينخرطوا في المؤسسه وكيتزوجوا بمسلمين، كاين لا دينيين يعني كيدخلوا للمؤسسه، كنستقبلوا الطلبات ديالهم مادام هو عنده الهدف ديالو تاسيس اسره والحصول على الاطفال، فكنستقبلوا الطلب ديالو بهذا. كذلك هذه المؤسسه يعني تبارك الله عندها السمعه الدوليه، وحاليا في هذه السنه ديال 2026 يعني عندنا واحد البرنامج جديد. هذا البرنامج اللي هو كنسميوه اللي مواكب لمسار تقوم به المملكه المغربيه من تنظيم كاس العالم 2030، فكذلك من كاس افريقيا 2025. فطبيعه الحال اقبال على الزواج من المغربيات، نلاحظ ان هناك في هذا التنظيم ديال التظاهرات هناك اقبال على الزواج على المغربيات وعلى المغاربه. لماذا؟ لانه حنا كنحاولوا كوكاله طبيعه الحال غنستقبلوا جماهير من جميع الدول الافريقيه، مثلا في كاس افريقيا فكنولينا كنستقبلوا الطلبات من الدول الافريقيه للزواج من المغربيات او العكس صحيح. وكذلك بالنسبه لكاس العالم فولينا كنستقبلوا واحد الطلبات من اجل للزواج وكذلك الاستقرار في المملكه المغربيه والاستثمار فيها. بالتالي فاحنا الدور ديالنا ليس فقط الزواج، كذلك فمثلا الى تزوجت مثلا مغربيه من خليجي فغادي يجي للمغرب وغادي يشري شقه، غادي يقوم باستثمار، يخدم معه واحد العدد ديال الناس. الى اجنبي كذلك تزوج مغربيه غادي تمشي مثلا هولندا او امريكا، غادي تبدل الوضعيه ديالها، غادي ممكن دير العائله ديالها، يعني كاين واحد الدوره اقتصاديه. فالوكاله ديالنا ما كتشتغل ليس فقط الزواج مرتبط كذلك لما الوكاله كتخدم وكيكون الزواج كثير ففي قاعات الافراح كتخدم، العدول تيخدم، المحكمه هي كتخدم، كذلك كيتبعوا الشقق للشباب اللي غيتزوجوا، كذلك الاثاث، يعني واحد دوره اقتصاديه. نعم. بالنسبه للاشعاع ديال الاكاديميه على طرق الاعلام، من الناحيه الاعلاميه الاكاديميه يعني قامت زارتها عده مؤسسات دوليه للاعلام بحال وكاله الانباء الالمانيه، وكاله الانباء الامريكيه، كذلك كان عندنا حوار مع وكاله المغرب العربي للانباء، كذلك زارتنا قناه الغد المصريه، قناه الجزيره، قناه العربيه، قناه الحره الامريكيه، قناه الغد، قناه العربي من لندن، وكذلك نشرت علينا عده تقارير دوليه في الصحف الدوليه كجريده العرب وجريده الهدود. كذلك شاركنا في برامج حواريه وبرامج تلفزيونيه في عدة مواضيع، ليس فقط في موضوع وكالة الزواج، في موضوع مثلا الطلاق. لدينا كذلك إحصائيات حنا كمؤسسة فاعلة في الميدان، وكذلك كنشاركوا في مواضيع وندوات كذلك مع الجمعيات في المجتمع المدني باش نوصلوا، لأن ما يمكنش تخدم الوكالة كوحدها، لابد من المجتمع المدني حتى هو كيساهم معنا وكيشجع هذه المؤسسة، وطبعا كيرسلنا طلبات. العجيب في هذه المؤسسه هو انها كذلك كنستقبلوا مثلا الطلبات ديال مثلا الناس اللي عندهم اعاقه كنستقبلوها بالمجان، كذلك كنستقبلوا يعني كنساعدوهم بالمجان. كذلك بالنسبه للنساء اللي عندهم واحد الوضعيه صعبه كنستقبلوا الطلبات ديالهم بالمجان. كذلك الناس اللي مثلا عندهم
ساكنين في الجبال مثلا، او شي ارمله مثلا في الجبل او هذا. فالمؤسسه ليس فقط الهدف ديالها، فكتخدم بالجانب الاجتماعي، يعني الجانب الاجتماعي مهم. كذلك كنستقبلوا الطلبات ديال البنات اللي مثلا اقل من 20 عام، كنستقبلوه بالمجان، يعني حتى كتزوج البنت وهذا والاهل ديالها. فعندنا حنا واحد المسؤوليه اجتماعيه، مادام كنخدموا في المجتمع فعندنا واحد المسؤوليه اجتماعيه تجاه المواطن، تجاه كذلك المجتمع. بطبيعه الحال الهدف ديالنا، يعني النظره المستقبليه ديالنا، هو انه نزيدوا نحققوا واحد العدد ديال النجاحات ديال الزواج، نخلقوا واحد الاسر جديده، اسر متكونه. يعني لابد انه كنخدموا مع دي كوتش، مع مؤطرين في مجال التنميه الذاتيه، باش كيأطروا هاد المرشحين حتى باش يعرفوا اهميه الحياه الزوجيه، لانه مشكل اشكاليه كبيره هي اشكاليه التواصل داخل الاسره، اللي ادت بطبيعه الحال ما كاينش تواصل. كذلك ما كاينش ثقافه، يعني كاين حتى في الجانب الديني والتوعوي كاين واحد النقص حاليا. فالحمد لله المؤسسه وصلت، حققت واحد الانجازات، وعندنا احصائيات عدد، يعني شحال احصائيات سواء سنويه او يعني على مده 5 سنين، مثلا 2000 حتى 2025. لكن الاستراتيجيه ديالنا متصبه حاليا على اعداد برنامج جديد عصري وحداثي من اجل بطبيعه الحال تكوين اسره صالحه لمجتمع صالح، تحت قياده جلاله الملك محمد السادس نصره الله واياده.